As the deadline of US troops withdrawal from Iraq is approaching, Iraqis remain skeptical about whether the pullout is real or just on paper. In July, the United States and Iraq held a session of strategic dialogue, during which the two countries agreed on withdrawing all US combat troops from Iraq by December 31st. لا أعتقد سيكون هناك انسحاب أمريكي من العراق، وإنما يكون انسحاب شكلي أو إعلامي، لأنه بعد هاي الخسائر اللي خسرتها القوات الأمريكية والتضحيات اللي ضحوا بها، ما مستحيل يكون انسحاب كلي كامل من العراق. أكيد ستكون هناك تحت ذرائع أخرى، تحت الاستشاريين أو المدربين أو أي صفة أخرى، المهم أو تواجد أمريكي داخل العراق. ابتداء، هل خروج الأمريكان يعني صادقين بهذا تصريحهم؟ الأمريكان جو للعراق مو حتى يطلعون بأي مرحلة، لا، جو حتى يبقون يستمرون بالبقاء. فيعني أعترف بنظري أنه قرار انسحاب أمريكي هذا خارج السياقات، خارج الحسبان. يعني حقيقة هو انسحاب الأمريكان من العراق يؤدي إلى فوضى، وبقاء الأمريكان من العراق أيضا يؤدي إلى فوضى، وهذا الشيء اللي تريده الإدارة الأمريكية. لازم العراق يتعامل وياه حتى لو بالشكل الظاهري، يعني على الرغم انه اكو جهات سياسيه يعني مفعله بالحكم او لها الفاعليه الكبرى بالحكم الان، وبالوجود السياسي رافض الوجود الامريكي رفض تام، وبالعكس العراق يعني كمجلس نواب كلهم مصوتين على خروج القوات الامريكيه. نحن نذكر هاي